والعيال والخير. شلون احوالك مولاي؟ هلهولك بالخير. الله يسلمك. الحمد لله، نعمة من الله، بركات دعاكم. ولادك عيالك زين؟ الحمد لله خير، نعمة من الله. سيد هادي شلونك؟ انت وين، بالنجف؟ اي انا بالنجف هسه. النجف؟ ها؟ النجف شلونه؟ نعمة من الله، الحمد لله، عايشة ويا الوالدين، بركات أمير المؤمنين سلام الله عليه. الله يعطيكم العافية. يا رأس الدواء شوية السابل ساعتين، والله يوفق أروح الكربلاء أزور إذا الله موفق. سلم لي على الحسين. سلام الله على الحسين، ما عندنا غير وسلم لي على ابو فاضل. سلام الله عليك يا مولاي يا ابا الفضل العباس. واريد من عندك اي من يصير لك مجال اي تروح نيابه عني لعلي بن ابي طالب صلوات الله وسلامه عليه. خادم انا، بس تدعوا لي بالتوفيق لخدمه الحسين. ان شاء الله موفق. جميع خدمة الحسين الله يوفقهم. وعندي حاجة عند علي بن ابي طالب. سلام الله عليك يا امير المؤمنين. اي عندي حاجة، قل له يقول اي انا ما نخلصها بخير وعافية. مولاي موفق ان شاء الله. الله يمن عليك بالعافية ويقضي حوائجك. يسلمون يا اهلا بشيخ حمزة. الاولاد حسين وحسن بخير وعافية. الله يرعاك يا مولاي. تامرني شيء الكربلاء شيء؟ هذا تلفونك؟ هذا ايه تليفوني مولاي. اهلا وسهلا ومرحبا مولاي، دعاءكم في امان الله. تحتاج شيء، اي خدمه، اي سلامتكم مولاي، الله يحرسكم، دعاءكم لا تنسوني مولاي، موفقين. اشكرك كثيرا. الله يحرسكم مولاي، في امان الله. جزاك الله خير. وجزاكم مولاي، في امان الله. اريدك تقصد لي ابا الحسن علي. ان شاء الله، ان شاء الله، اذا وهو يعرف. ان شاء الله، بس ادعوا لي بالتوفيق ان شاء الله اروح ان شاء الله. ان شاء الله موفق. سلم على الحسين وعباس. اي والله ذكرتني بابيات، اذا هاي حتى ودي لك اياهن ابيات حتى تعطيها الخدمة الحسين ان شاء الله يقرونها. ان شاء الله. اي بخروج الحسين، بحرانيات غير هين، هاي حتى لا الله موفق اوديهن بلكي يحصل ثواب بيهن ان شاء الله. ودي لي على التلفون. ان شاء الله مولاي، موفقين، الله يحفظك. هلا بك يا ابوي. في امان الله.